بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع بتاع النهاردة إن شاء الله موضوع استعمال الألاينمنت تشارت أو نوموجراف ديتيلينج عشان الاستيميشن بتاع الإفكتيف لينث فاكتور. الإفكتيف لينث فاكتور اللي هو الفاكتور الخاص بالأعمدة لما تكون شغالة اتاجد لفريمز، وحسب نوعية الفريم هو بريست ولا انبريست. اللي عمل هذا الجراف أندرسون وودورث. فحضرتك لو عايز تبحث في هذا الموضوع تعمل سيرش في الانترنت، هتقول alignment chart او نوموجراف او اندرسون وودورث، اي كلمة سيرش في دول بتطلع لك نفس النتيجة. لكن الطريقة دي مبنية على اساس الافتراضات بتاعتها ان العمود الاستيك وان الكاميرا الاستيك، فلو حصل اخلال في هذا الاطار فلا بد ان انت هتستعمل adjusted factor اذا كان العمود inelastic. ايه البديل بتاع هذه الطريقه اللي هي الافكتيف لينث فاكتور؟ البديل بتاعها طريقه اسمها دايركت اناليسيس ميثود. نتوكل على الله. اول حاجه ادي عمود اتاجد للفريم، ده بريسد فريم زي ما حضراتكم شايفين في بريسنج، وهنا السايد سواي زيرو لانه بريست، ممسوك من هنا وممسوك من هنا، او ساعات يبقى سمول فاليو نيجلكتد، ده بيسموه بريزد فريم، او بيستعملوا اصطلاح مكلكع شويه بيسموه سايد سواي انهبيتد. ده اللي جنبه اللي هو الانبريزد فريم، ولما بتاثر عليه بقوه افقيه، انا اثرت بقوه افقيه ما فيش هنا سايد سواي. لما بتاثر في الثاني اللي هو الانبريزد فريم بقوه افقيه فبيحصل سايد سواي لارج لانه مش معمول له بريسنج، فبيسموه سايد سواي ان انهبيتد. ان وان يعني ايه عشان نقربها مع بعض مش نفتكر مع بعض. الان يقابلها ان بريست، يبقى ان انهبيتد سايد سواي ان انهبيتد هو الان بريست، والانهبيتد هو البريست. دلوقتي من كتاب مستر سالمون قدام حضراتكم ادي فريم بريست، بتلاحظ انه نتيجه وضع البريس فموضوع الديفليكشن بالنسبه للعمود او الكاميرا دايما الكي اقل من 1 لانه ممسوك هنا ومحافظ على الزاويه الجوينت ريجيد، فالزاويه دي 90 درجه، تلاقي حضرتك انه الكي ال هنا اقل من 1 من هنا لهنا. ممكن يكون 0.7 يعني من 1 اقل من 1 اقل من 1 واكبر من 0.7، ففي جميع الاحوال فهو اقل من 1. تمام، ده في حاله الهنج ده. طب تعالى نشوف لما يكون بريست ومعاه فيكسد سبورت في الاطراف، الوضع كمان اللينث بتاع العمود بتاع الان بريست لينث اللي هو بتاع الكي فاكتور بتاع العمود هيطلع هنا اقل من 7 من 10 واكبر من نص. هنا كان اقل من 1 واكبر من 7 من 10. هنا المسافه بين الانفليكشن بوينت هتقرب شويه، برضه محافظ على ان ريجيد. تعال نشوف في المقابل عندك انبريسد فريم. الحاله الاولانيه انه السبورتات هنجد من تحت، والحاله الثانيه ان السبورتات فيكسد بيز. الانبريسد هيروح عامل كده، هيحصل له ديفليكشن دلتا، وهنا 90 درجه يروح جاي كده وراجع على السبورت. لو اعتبرت الكي بتاعته يعني طالع لفوق شويه فان انت هتحسب الكي اكبر من 1، وهنا هتبقى اكبر من 2 زي ما حضرتك شايفين. هشوف الكيرف بتاعه من الانفليكشن للانفليكشن الثاني هيكون اكبر من 1. الحاله الثانيه اللي هي الانبريست ادي الكي ال بتاعه اقل من 2 واكبر من 1، هنا اكبر من 2. يبقى دايما البريست الكي بواحد واقل من 1، وهنا اكبر من 1 وانت طالع لفوق. هنا بيشرح لك ليه الكي
To understand why the minimum value of k in the unbraced is theoretically 1 examine the rectangular section. هنا شارح لك جاب الفريم اللي احنا اتكلمنا عليه اللي هو الفيكسد ده، وقال لك الفريم الانبريزد دي الحالات بتاعته. Inflection point will be at mid height and buckled shape would be in figure 693A. ادي الحاله بتاعت كي اللي بتساوي ال، وهنا كي اللي بتساوي 2 ال لما يحصل له شويه حركه. ادي السايد سوي، وهنا لو الطرف بتاعه بارشل ريسترينت فهيبقى الكي ال بتاعه اكبر من 2 ال. بناء على هذا الكلام طلع فيه 2 تشارت. التشارت الاولانيه اللي هي السايد سوي انهبيتد او اللي هو البريست، الكي بتاعتنا من نص الى 1 لان هي محصوره بين النص الى الواحد. الجي اي اللي هي الجوينت، العمود ده مكون من حاجتين، من 2 جوينت، جوينت A وجوينت B اللي وصل بينهم العمود. فالجي كل واحده بتتحسب على انهي اساس؟ بتتحسب ان انت بتقول السميشن بتاع الاي اي على ال للعمدان. يعني مثلا لو عندي عمود من فوق خالص ما فيهوش عمود فوقه، يبقى اصبح السم بتاع الاي اي على ال زي ما هنشوف ان شاء الله في مثال هيكون لعمود واحد. لكن لو عمود فوقه عمود وانا بحسب عند الجوينت، بقول السميشن بتاع سيجما اي اي على ال بتاع العمود ده البسط على السميشن بتاع الكاميرات المعديه يمين وشمال الجوينت. فممكن يكون طرفي، فاللي هيعدي كاميرا واحده، لما يكون انترميديت هتجيب السميشن بتاع الاي على ال بتاع الكاميرات، باعتبار ان الاي هنا والاي هنا مشتركه فهيطيروا بعض نفس الموضوع. في ملحوظه زي ما حضراتكم عارفين انه لما يكون العمود فريمينج على كاميرا والكاميرا دي تخينه قوي، يعني كانها ماسكه من فوق فيكسد، فكأن المقام الرقم ده بيبقى كبير قوي، وبالتالي قيمه البسط على المقام الجي فاليو تفضل تقل تقترب الى الزيرو ثيوريتيكالي. فقال لك لا، ما فيش عندنا حاجه فيكسد بيورلي فيكسد، فاعتبر على الاقل ان الجي فاليو بتساوي 1. طب لو العمود كبير قوي والكاميرا نحيفه، فان القسمه على الاثنين هتديك يعني ممكن ثيوريتيكالي توصل لما لا نهايه، وبالتالي قال لك لا، ما فيش حاجه اسمها بيورلي بند، فاعتبر ان الجي ب10. وادي البدايه من 0 الى 50، وهنا من 0 الى 50، والكي بنص. هتجيب القيمه ولتكن بتاعه الاي اللي هو طرف العمود، وتجيب القيمه بتاعه الجي للطرف السفلي بتاعه، وتوصل الاثنين على التشارت. نقطه التقاطع هتديك الكي فاليو بتاعه هذا العمود. طب تعالى نشوف التشارت بتاع هو غير في الارقام اللي موجوده في الجي اي والجي بي، ابتدى بصفر الى ما لا نهايه، كان هنا من 0 الى 50 تقريبا، 0 الى 50، وكان من نص الى 1. جاء هنا في الانبريزد خلاه من 0 الى ما لا نهايه ومن 0 الى ما لا نهايه، وخد من هنا من 1 ل 20 على اساس انه دايما الكي اكبر من 1. وده الشكل قدام حضراتكم لما بيحصل دلتا، ادي ريجيد كونكشن بيجي كده وبيتحرك، وهنا الاثنين مع بعض يبقى هنا دلتا، في بقى هيخش تاثير اسمه بي دلتا وقصه كبيره. دي المعادله اللي على اساسها طلع الجراف، المعادله المكلكعه دي اللي حضرتك شايفينها بالنسبه للان انهبيتد والشريحه، ودي المعادله اللي طلع السايد سوي انهبيتد او البريست على اساس الفاليوز، علاقه الفاليوز بتاع الكي مع الجي اي والجي بي. بيقول لك ملحوظه، بيقول لك if the girder joints are very stiff they have very large EI على L, the value G will approach 0 نفس الكلام اللي قلناه, and K factor will be small. If G is very small the column moments cannot rotate at the joint, thus the joint close to fixed تقترب لما يكون الكولم moments cannot rotate
if G is very small اللي هو لو ده قليل قوي معناها ان ده rigid وان الكولوم مومنتس cannot rotate the joint. Thus the joint is close to be fixed. Usually, however, G is appreciably larger than 0, presenting significantly larger value of K. نفس الكلام اللي يعني. الاشتراطات اللي تم عمل بيها هذا التشارت هي عبارة عن الآتي. Jackson ومورلاند were developed on the basis of certain set of assumptions, a complete list of which is given في section 7.2 في الكومنتري بتاع ال ICC. بيقول لك أولا members are elastic having constant cross section and are connected by rigid joints. يعني ما فيش تغير في المقاطع، ما فيش انرشيا كبيرة وصغيرة. يبقى elastic column و elastic beam. تمام. all columns buckle simultaneously، كل واحد بيعمل له buckling منفردا. للبريزد فريم الروتيشن في الopposite direction are equal in magnitude and bend in single curvature. single curvature يعني مش يعني الويف جايه من الاول للاخر، لكن لما يكون تخيلت ان انت ادي عمود وعملت له كده بريس، فممكن يعمل كده، ده بيسموه معلش الرسمه يعمل كده، ده بيسموه double curvature. For unbraced frames the rotation of the opposite of each are equal in magnitude but each beam bends in double curvature. نرجع نبص تاني، ادي الدبل curvature. Axial compression force in the girders are negligible. يعني ايه مهمله؟ القيمه بتاعت الكمبريسور الاكشوال كومبريشن فورس في الجردر ار نيجليجابل، يتم اهمالها. طب اذا كانت هذه الكونديشن غير متحققه، فقال لك ان انت بتعمل موديفيكيشن فور سايد سوي انهبيتد اللي هو البريست. مدينا مثال، قال لك لو عندك جردر بي سي اتاجد لعمود والفار اند كانت هنجد، فبتضرب في 1.5، واذا كان الطرف ده بتاع الجردر فيكسد فبتضرب في 2. ده في حاله السايد سوي بريفنتد ملتبلاي ب 1.5 اللي هو معامل تصحيح، لان انت بتطلع شغال على التشارت، لكن لما انت بتصادف الموضوع ده يبقى لازم تعمل كوريكشن. واذا كان في حاله السايد سوي ان انهبيتد يعني ان بريست، بتضرب البند في نص والفيكسد في 2. ان شاء الله باذن الله يعني هنتطرق الى اكزامبل 7.1 اللي هو ان بريست فريم مستر جاك ماكورميك، نحله مع بعض بمشيئة الله. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.